بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إذا نواصل معكم في هذه السلسلة، سلسلة تمارين في الإلكتروتكنيك فوندامونتال، واليوم إن شاء الله مع التمرين الرابع sur les circuits triphasiques. في هذا التمرين عندنا لو كا لما تكون عندنا entre la source et la charge une ligne l'impédance تاعها non négligée. في كثير من الأحيان لو فيل اللي يربط بين لا سورس et la charge يكون طويل أو لا سيكسيون تاعو أيضا تكون كبيرة. و dans ce cas ما نقدروش نهملو par exemple la résistance du fil. أيضا entre deux phases les deux fils qui يكونوا طوال بزاف ويكريو على بالكم بلي كي يفوت لو كورون dans un conducteur يكري ان champ magnétique. donc les deux fils يكريو ان champ magnétique وكأنه les deux fils يقدروا يمثلوا لي une impédance عفوا une inductance شغل une bobine شغل عندي une spire. donc عندي أيضا une reluctance. donc عندي résistance plus reluctance les deux يشكلوا لي une impédance. وهذه الحالة راح نفيقوا باللي لا سورس اللي تمدها لي لا طونسيون اللي تمدها لا سورس ماشي هي اللي تلحق لا شارج. تكون عندي اون شوت دو طونسيون بسبت لامبيدونس دو لا لين، وبالتالي لا طونسيون تاع لا شارج زائد لا طونسيون اللي ضاعت في لا لين هي لا طونسيون اللي تمدها لا سورس. دونك مثلا انا نديليفري 280 من لا سورس مي في الحقيقه لا شارج ما تلحقهاش 280. دونك لازم ناخذ بعين الاعتبار لامبيدونس دو لا لين باش نقدر ناسيوري لا طونسيون نيسيسير اللي لازم نمدها لاشار. هذا هو التمرين، يعني الهدف من التمرين. واش حابين يعني نعلموكم من هذا التمرين؟ يعني راح نحسبوا لا طونسيون اللي تلحق لاشارج ونلاحظوا باللي ماشي هي نفسها لا طونسيون اللي تمدها لا سورس. اذا على بركه الله نبداو. النظارات نتاعي مانيش عارف وين راني حاطهم. هاك ندير النظارات نتاعي. الان نبداو نقراو التمرين. دونك عندي 3 زامبيدونس ايدونتيك. اخواني لما نقول لك ايدونتيك دونك تبدا تفيق بلي عندك ان سيستيم ايكيليبري، دونك عندك اون شارج ايكيليبري. دونك اول حاجه نستفادوها منها بلي عندي شارج اون شارج ايكيليبري. عطالي زاد شحال تساوي 1560. دونك عطالي موديول ارغيومون وقال لي باللي كونيكتي اون ايتوال. دونك عطاو لي دوزيام بوين نستفادو باللي عندي كونيكسيون ايتوال. و اورزون اخواني الكرام عندي ان كوبلاج ايتوال. علاش؟ على جال لامبيدونس دو لا لين راح تكون اون سيري مع لامبيدونس دو لا شارج pour une phase dans chaque phase. Et dans ce cas عندي le même courant qui circule dans l'impédance de la ligne et le courant qui circule dans l'impédance de la charge. دونك نقدر نسوميهم ونخرج اون امبيدونس ايكيفالونت ويسهل لي الحساب. بار كونتر لو كان عندي ان كوبلاج تريونغل الامور تختلف قليلا وتكون ماشي صعيبه ولكن اقل سهوله من لو كا دين كوبلاج ايتوال. صح. اذا هذه المعلومه الثانيه. الان يقول لك سون اليمونتي بار ان سيستيم تريفازي ا 3 كونديكتور. دونك ما عنديش لو فيل نتر. اعطاني لا طونسيون اونتر فاز لو تروازيام بوين. وين نكتب؟ ما عنديش وين نكتب. اجل هذه ماشي هنا اللي نكتب في الحقيقه. دونك من بعد نروحوا لابليكاسيون. المهم معليش نخلوها لهنا. عطالي طونسيون دو فاز U 240 ومادام عطالي 240 دونك على بالي بلي عندي ان سورس تريفازي ايكيليبري. اجل راني نشوف بلي تمد لي لو ميم موديول كاع 240 دونك لا ميم طونسيون اونتر فاز طونسيون كومبوزي. وعطالي ايضا لا سيكونس ولا سيكونس ما تكونش الا في سيستم ايكيليبري. دونك عندي هنا ايضا ان سيستم ايكيليبري. صح. الان لي كونديكتور لاحظوا مليح entre le générateur et la charge ont une impédance ZL. وعطاوها لي sous forme complexe. la résistance هي 2 زائد G. la reluctance أيضا هي 2. إذا هذا هو لينونسي دو ليكزيرسيس وهاوليك لو شيما تاعنا. أنا نفضل ان نوتر شيما. تبعوني. هاو بار اكزومبل عندي وعندي هنا لا ستاسيون لا شارج نتاعي. هذه سي لا شارج ايتوال.
وهنا عندي لا لين دو ترانسميسيون تاعي. إخواني لا لين دو ترانسميسيون راح نمثلوها بأون امبيدونس. ونسموها زد ال. وهنا عندي اون شارج الامبيدونس تاعها بور شاك فاز عندي زد. هذا هو المثال. انا هنا عندي هنا لا سورس اونتر دو فاز عندي 240 مي هنايا ما تلحقنيش 240 صح. اذا سميت هذا البوان 1 سميت هذا البوان 2 سميت هذا البوان 3 طبعا هذا البوان راح يكون 1 بريم 2 بريم 3 بريم. إذا لا طونسيون اونتر دو فاز هنا مثلا U1 2 لا تساوي لا طونسيون U1 بريم 2 بريم. دونك لا سورس عندي 240 مي لا شارج تاعي ماش راح تكون 240. علاش؟ عندي اون شوت دو طونسيون هنايا. هذه ثان كاينه اون طونسيون هنا نسميها UL. دونك en réalité عندي une chute de tension à cause de l'impédance de la ligne. هما في التمرين هذا لاحظوها واش عطاولي. هاي ليك l'impédance de la ligne، هاي ليك la tension de la source entre deux phases، مي la tension اللي تلحق هنا وهنا هي U1 بريم 2 بريم. دونك عندي une nouvelle tension. صح. المطلوب من التمرين هو كالكولي لا طونسيون اونتر فاز بعد لا لين بعد لامبيدونس دو لا لين، يعني ابري لا شوت دو طونسيون. صح. انا يتبعوني اخواني الكرام لاحظوا باللي لو كورون اللي يمشي هنا لو كورون اي اللي يمشي هنا هو نفسه اللي راح يمشي هنا. دونك لي دو امبيدونس هادو راح يكونوا اون سيري، نقدر نحطهم دو سيت فور. وهذا هو لو بوان 1 قبل لامبيدونس دو لا لين، و لو بوان 1 بريم بعد لامبيدونس دو لا لين. واش يولي تمثل لي هاد لا طونسيون؟ هي لا طونسيون سامبل اونتر نوتر اي لا بروميير فاز. بيان. وهذه هي لا طونسيون نحوس عليها. صح. تبعوني نجي نرسم هنا الشكل اللي باش تفهموني. شوفوا معايا. هاي لا شارج تاعي كيفاش رديتها. هذه نسميها زد اس اللي هي زد ال دو لا لين بلس زد اللي عطاوها لي، قلنا راهم اون سيري نقدر نجمعها. هنا 1 هنا 2 وهنا 3. صح. تبعوني اخواني الكرام. دونك هنا نقدر نحسب هذه تمثل في وهذه تمثل في 2 وهذه تمثل في 3. انا كيفاش حاب ندير الحل؟ تبعوني. نعاود نرسم لوطر شيما قبل ما نسامبليفي. كانت هكذا. هذه كانت زد ال وهذا زد. هذا هو 2 بريم، هذا هو 1 بريم، وانا نحوس على لا طونسيون هنا. هذه نحوس عليها U 1 بريم 2 بريم. تبعوني. دونك انا لو كان نخدم لا لوا ديماي لهنا، هذه واش تمثل؟ هذه سي في
ان بريم، وهذه في دو بريم. الآن لازم تفرقوا لي بين في ان بريم و في ان. شوفوا مليح، نقص لها شوية. فوالا، هاو في ان. في ان هو بين او ان، يعني باش تفهموني في ان هو في entre او et ان. بار كونتر في بريم هو entre او et ان بريم. لازم تفرقوا لي باش تفهموا لي الحل والرايح، لازم هاد التفاصيل كاع تنتبهوا لي ليها بصح. بعد ما لقيت الفرق هذا، شوفوا كيفاش نبدا لا سوليسيون. لو كان نخدم لا لوا ديما الى هنا اخواني، واش راه الشكل تاعي؟ نعاود نكبرو باش تشوفوه مليح. عندي هنا في بريم ان، في دو بريم، نديرو هنا البريم خير. فوالا، وعندي لاتونسيون نحوس عليها رايحه هكذا، رايحه من الان للدو، من ان بريم للدو بريم. صح. كي نخدم لا لوا ديما الى هنا اخواني الكرام، واش راح تكون؟ U1 de prime, U prime de prime, تجيني moins V1 prime plus V2 prime. donc تجيني هنا moins V1 prime plus V2 prime تساوي صفر. هذه لا لوا ديما ما درت والو. donc نقدر نقول بلي U1 prime de prime تساوي V1 prime moins V2 prime. إذا سأنطلق من هنا. سأنطلق من هنا. الآن دونك أنا واش لازم لي؟ لازم لي نحسب V1 بريم ولازم لي نحسب V2 بريم. لو كان نقدر نحسب هاد الزوج، ديروا في راسكم باللي نقدر نحسب U1 بيان سور إخواني الكرام. دايما نقول لكم ما تنسوش بين نومبر كومبلكس، نومبر كومبلكس، نومبر كومبلكس. في الإلكترونيك نخدمو سورتو كي تكون لاصوم الضرب والقسمة ممكن، بصح الجمع والطرح لازم يكون نومبر كومبلكس. صح. كيفاش نحسب في ان بريم؟ شوفوا معايا مليح. في ان بريم هو نكبروا تشوفوه مليح. هاو في ان بريم اخواني. واش نقدر نكتبو في ان بريم؟ في ان بريم واش نقدر نكتبو؟ هو في الحقيقة زاد اي ان. هو في الحقيقة زاد اي ان عادي. لو كورون اللي راه يفوت الاي ان يجي منا ويدخل لهنا. صح. نعاود نصغر. اذا نقدر نقول باللي هنا في ان بريم نقدر نحسبها من زاد اي ان نومبر كومبلكس، والفي دو بريم تساوي زاد اي دو. دوكا واضح جدا انه لازم نحسب اي ان ولازم نحسب اي دو. كيفاش نحسب اي ان اي دو؟ على جال زاد كونو يا جماعه، زاد خلاص زاد نعرفها، وهذه اللي راني نحوس عليها. دونك اللي يبقى لي هو باش نحسب في ان في دو بريم بريم لازم نحسب اي ان اي دو. كيفاش نحسب اي دو؟ نعاود نرجع للشكل هذا اللي سامبليفيتو. اذا نقدر نجيبوه عن طريق في ان. علاش؟ تبعوني. على جال هنا نقدر نقول باللي في ان تساوي زاد اس بعد ما رغروبيتهم فوا اي ان. هنا اللي قلت لكم عندي افونتاج انه راهم اون سيري، اوروزمون راهم اون سيري. صح. والفي 2 تساوي زد اس اي 2. دونك فاسيلمون نقدر نقول باللي اي ان، نحاول نجي لهنا دائما نكمل هنا في الشيما تاعي. دونك اي ان راح تساوي في ان sur ZS en nombre complexe.
والاي 2 تساوي في 2 سور زد اس. الآن تبعوني، زد اس إخواني عندي لانكوني هو في 2 في 1. كيفاش نحسب في 1 في 2؟ شوفوا معايا، نصغر شوية باش تكفيني المكان إن شاء الله تبقى تبان برك. الآن واضح جدا أني نحتاج في 1 ماذا يساوي وفي 2 ماذا يساوي. الآن تبعوني، عندي إن سورس تريفازي إكيليبري. أنا على بالي بلي في 1 تبعوني إخواني راح يكون إن طونسيون في ان ديفازاج في 1 والفي 2 راح تكون لا ميم طونسيون في مادام سيستم إكيليبري لي تروا زامبيدونس إيدونتيك دونك اون تيرم دامبليتود راح يكونوا كيف كيف. الفرق راح يكون في الديفازاج في 2. الآن عندي دو شوز، عندي كيفاش نخرج لو موديول وكيفاش نخرج لارغيومون. لو موديول ساهل، مادام عندي سيستم تريفازي إكيليبري كلكم تعرفوا العلاقة اللي تقول في يساوي U sur la racine de 3. دونك في راح تساوي 240 sur racine de 3. إذا قضي الأمر خلاص، في فريناها معاها، بقى لنا لو ديفازاج إخواني الكرام. كيفاش نعرفوا الديفازاج تاع في أي في 2؟ هنايا نضطروا نروحوا لا سيكونس، وقلت لكم ما تنساونيش انه لو ديفازاج راهو ديتيرميني بلو تريونغل دو سيكونس. هما قالوا لي في ليكزو، نعاود نرجع ليها باش تشوفوها، باللي عندي اون سيكونس فاصل هذه الجهه، عندي اون سيكونس 3 2 1 سيكونس سيبيا. اذا ما عليا الا نروح نرسم لو تريونغل دي سيكونس. طلع هنا ونعاود نرجع لها. لو تريونغل دي سيكونس في لو كا تاع سيبيا يجينا هكذا، 3 2 1 ولي طونسيون سامبل يجوا لداخل في 1 في 2 في 3. دونك هذا سي في 1 في 2 في 3. بالنسبة لي ديفازاج هذا لوريزونتال دائما هو الزيرو، في عنده ناقص 90 والفي 2 هاي الزاوية اللي يديرها مع لوريزونتال. دونك تجينا هذه كاملة على بالنا بلي 120، دونك هذه 90 دونك تبقى لنا 30 120 موان 90 تبقى لنا 30. دونك في 1 راح تساوي 240 sur la racine de 3 ناقص 90. نعاود نجي لهنا فوالا، و في 2 راح تساوي 240 sur la racine de 3 30 degrés. إذا كيفاش يبدا التمرين؟ التمرين دوك يبدا نجي طالع من الفوق ونجي تبعوني. التمرين تاعنا يتحل هكذا، يتحل في هذا الاتجاه. شفتو كيفاش بديت من الاخر وجيت درت ان شيما. دونك نروح نحسب في 1 في 2 نستعمل الخاصيه تاع سيستم ايكيليبري و تريونغل دي سيكونس. اون فوا نجيب في 1 في 2 نروح نقدر نحسب اي 1 اي 2. اي 1 و اي 2 نقدر نحسب بهم في بريم 1 و في بريم 2 في بريم 1 في بريم 1 في بريم 2 بلا لوا دي ماي نروح نخرج بها يو بريم 1 يو بريم 2. وهذه لا طونسيون اللي في الحقيقه راح تكون او بورن دو لا شارج، ماشي هي يو ان 2 اللي كانت في لا سورس. كاين اون شوت دو طونسيون بسبب لامبيدونس دو لا لين. اذا لحقنا الى نهايه هذا التمرين. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا زوج حاجات. استفدتوا المعنى انه ما نقدروش نهملوا، ماشي ديما نهملوا لامبيدونس دو لا لين، خاصه كي يكون بعيد مثلا تنقل تاع الكهرباء بين المدن، فهمتوني، ولا لا سيكسيون تاع الفيل تكون خشينه بزاف، نقدروا ما لازمش نهملوها، سواء اون تيرم دو ريزيستانس واحيانا حتى اون تيرم داندكتونس، واحيانا نزيدوا ان كوندونساتور عجل راح يكون ان شون الكتروستاتيك اونتر لي دو فيل اونتر لي دو فاز وندخلوا ان كوندونساتور. المهم وهذو كلهم دي شوت دو طونسيون. هذه المعلومه اللي حابكم تستفادوها. المعلومه الثانيه اللي حابكم تستفادوها هو انكم كي تجوا تحلوا تمرين دير ان شيما، تبدا من راك حاب توصل وتجي تشوف كاع واش لازم حتى توصل للمعطيات.
هما تعاود ترجع تنطلق باش تحل التمرين تاعك من نهاية لو شيما اللي خرجته. إذا نتمنى أنكم تكونوا إن شاء الله استفدتوا. إلى فيديو آخر إن شاء الله، استودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.